السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مساء الفل أو صباح الفل حسب التوقيت اللي بتتفرجوا فيه على الفيديو ده. الحقيقة إن الفيديو ده اترددت في المكان اللي هصور فيه كذا مرة، وده لأني كنت في المعتاد إن أنا هصور في السيت اب ده في أوضتي، ولكن عشان أصور في السيت اب ده بحتاج إن أنا أعمل شوية تغييرات في الأوضة، زي إن أنا أحرك المكتب من مكانه بالكتب اللي عليه وأنقله في مكان تاني عشان أعرف إن أنا أصور. فالنهارده بصراحه ما كانش عندي طاقه ان انا اعمل الموضوع ده، فقلت بقى ايه، نروح نصور في الاراضي حيث الخضره وحيث الطبيعه الخلابه، واصحابي كده كده كانوا رايحين ياكلوا توت هناك، فيعني بالمره اروح اكل توت ونصور الفيديو. ولكن المشكله ان النهارده في سحب كتير، فالشمس طبعا السحب بتتحرك والشمس طبعا برضو بتتحرك، فالموضوع ده بيلخبط لي شويه في الاضاءه والتصوير، لان انا ببقى مظبط الكاميرا على سيتنجز معينه، فطبعا ده هيرخم عليا جدا في التصوير. فقلت بقى ايه، مش مشكله نصور في البيت. فالمهم النهارده احنا ان شاء الله معانا فيديو خفيف وظريف لقراءاتي لشهر شهر مارس. الفيديو اللي اتاخر كتير جدا، يعني احنا النهارده كام؟ النهارده 5 مايو، المفروض كان يتصور من شهر، ولكن كان عندي امتحان نيورو جاي في زنقه العيد، وكان عندي مسابقه تبسيط علوم وشويه حوارات اخرى كده، فده اللي خلانا نراكم هذا الفيديو ونراكم فيديوهات تانية كتير، ولكن ادينا بنحاول. تنويه اخير قبل ما نبتدي الفيديو، وبصراحه هو تذكير ليا وليكم بان احنا ما ننساش اهلنا واخواتنا في فلسطين من دعائنا، وما نبطلش مقاطعه المنتجات اللي بتدعم الكيان المحتل الغاصب، فما تنسوش ده وما تنسوش تذكروا اللي حواليكم بده. فيلا بينا نبتدي الفيديو بتاعنا. الكتاب الأول في قراءات شهر مارس هو الطريق إلى القرآن لدكتور إبراهيم بن عمر السكران، الكتاب الرائع الطريق إلى القرآن. وبجد أنا شايف إن إحنا كلنا محتاجين نقرأ الكتاب ده، وباي ذا واي دي مش أول حاجة أقراها لدكتور إبراهيم، لأن أنا قريت له قبل كده المجريات ومسلكيات ورقائق القرآن، وكلها كتب ناوي إن أنا أعمل لها إعادة قراءة من تاني، لأن هي فعلا كتب مميزة أسلوبا وضمنا. واحنا كمسلمين مؤمنين ان القرآن الكريم ده اعظم الكتب واجلها لا شك في ده، ولكن علاقتنا بالقرآن الكريم متفاوتة. في الشخص اللي للاسف هجر القرآن، وفي الشخص اللي بيقرأ القرآن ولكن يعني مش بيتدبر معانيه ومش بيعيش معاه بالشكل المطلوب، وفي الشخص اللي حياته قايمة على القرآن الكريم وفعلا عايش حالة رائعة مع كتاب الله. وانا كاحمد ليا تجربه طويله مع القران الكريم، لان انا الحمد لله ختمت القران وانا صغير، فليا تجربه طويله نوعا ما. دايما لما كنت مدي القرآن الكريم أولوية في حياتي كان التفوق ملازمني، ولما كنت بأثر في الحفظ أو المراجعة في ترم معين، في ترم دراسي معين، كنت بتراجع للأسف. ودي عن تجربة اتكررت أكتر من مرة، وده بيفكرني بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. وأحد الأفكار اللي الكتاب عايز يوصلها لنا هي فكرة سطوة القرآن في النفوس. القرآن له سطوة مختلفة عن أي شيء آخر. تدخل مثلا مكان القرآن شغال فيه تشعر وكأن المكان ده فيه طمأنينة وسكينة مختلفة تماما. تحاول تنصح شخص بحاجة معينة فتقعد تسرد له بقى كلام منطقي وكلام مقنع، ولكن الكلام ده ما يأثرش فيه وما يوصلش لقلبه، لكن بس لما تقول له آية معينة هتلاقي ان قلبه بيلين. يعني مثلا لما تحاول تنصح شخص بأهمية بر الوالدين، مجرد بس ما تقول له: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يعني ايه الكلام او ايه التعبير اللي ممكن يوصل رسالة او ايحاء بخصوص الموضوع ده افضل من كده؟ مش هتلاقي، لان ده القرآن وهي دي بلاغة القرآن. وعلى هذا النحو الكتاب بيقدم لك خواطر ومعاني إيمانية عظيمة جدا بأسلوب دكتور إبراهيم الجميل. يعني بجد أنا مبسوط إن فعلا في حد بيكتب الكلام الحلو ده بالأسلوب الجميل ده، فأرشح وبشدة كتاب الطريق إلى القرآن لدكتور إبراهيم بن عمر السكران. الكتاب الثاني هو رسائل من القرآن لأدهم شرقاوي، الكتاب اللي اتشهر مؤخرا بسبب ظهور الكتاب في أحد فيديوهات المقاومة الفلسطينية في غزة، فده طبعا وسام شرف للكتاب ووسام شرف للكاتب. والكتاب زي ما هو باين من عنوانه فهو عبارة عن رسائل متنوعة، يجيب لك آية قرآنية معينة ويبدأ إن هو يسرد لك قصص وتأملات متعلقة بالآية دي. فناخد مثال مثلا: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. والكلام بقى اللي هو كاتبه بيقول لك إنه ثمة أمور يجب أن تنضج قبل أن تحصل عليها، لأنك لو أخذتها باكرا لضيعتها باكرا،
إن الذي نصر المسلمين في بدر كان قادرا على أن ينصرهم في مكة وهم مستضعفون، ولكنه أخر النصر ليربيهم أولا لينضجوا ويعرفوا أن الرسالة التي يحملونها أكبر بكثير من قريش، إنها رسالة التوحيد التي خلق الكون كله لأجلها. يا عزيزي لو كسرنا البيضة قبل اكتمال نمو الفرخ فيها لمات، ولو حصدنا القمح باكرا لما صار خبزا، والطعام الذي لا يأخذ حظه من النار يخرج نيئا لا يؤكل، لكل شيء أوان فلا تستعجل. فهو بنفس الشكل ده يجيب لك الآية ويبدأ إن هو يسرد لك تأملات وبعض النصائح المتعلقة بالآية دي. فبصراحة الموضوع لذيذ وأسلوب الكاتب حلو وخفيف جدا. يعني أنا أرشح جدا الكتاب ده لو حد مقبل جديد على القراية، وخصوصا إنه الكتاب الرسائل فيه يعني زي ما أنتم شايفين كده الصفحة ما فيهاش دش كتير ولا فيها كلام كتير، فالموضوع هيبقى خفيف وممتع لو حد مقبل جديد على القراية. وبصراحة عندي وجهة نظر معينة متعلقة بقراية الكتاب ده، ان هو ما يتقراش مرة واحدة. ده كتاب خواطر ورسائل، يعني انت مثلا كل يوم تقرا لك رسالتين 3 قبل ما تنام، تفتح الكتاب وتقرا لك رسالتين، راكب المواصلات فتقوم مطلع الكتاب وقاري لك رسالة، وهكذا يعني. فما يتقراش مرة واحدة. فبصراحة دي وجهة نظري ان دي الطريقة المثلى لقراية الكتاب ده. والكتاب زي ما قلنا هو اسلوبه خفيف، وهتحس ان الرسائل اللي موجودة في الكتاب ده موجهة ليك، وتحس ان الرسائل دي بتطبطب عليك وبتقول لك انت مجرد عابر سبيل في الدنيا دي، الدنيا دي فانية وهتنتهي. ففي احساس جميل هيوصلك فعلا بعد نهاية كل رسالة. فهو ده كتاب رسائل من القرآن. الكتاب اللي بعد كده هو رواية مغامرات المحقق شريف هدهد ليحيى عبد القادر. بطل قصتنا هو شريف مصاب بالتوحد، والتوحد هو اضطراب عصبي بيحصل بسبب مشكلة في نمو المخ، واللي بيؤدي لأنه المصاب بيعاني من صعوبة في التفاعل والتواصل مع الناس اللي حواليه، وبيبقى عنده مشكلة في التركيز، وبيبقى عنده حاجة اسمها repeated patterns أو أنماط حركية متكررة، زي إن هو مثلا يقعد يهز إيديه بشكل متكرر، أو إن هو يهز راسه بشكل متكرر، وهكذا. ولكن بعض مصابي التوحد بيكون عندهم ذكاء عالي عن المعتاد، وبطل قصتنا النهاردة شريف عنده ذكاء عالي برضه. فهناخد معاه في رحلته كمحقق في جريمة قتل في القضية اللي الرواية كلها بتدور حواليها، وهنشوف ازاي ان هو هيحل الجريمة بشكل عبقري جدا. وبرضه هنشوف ازاي الناس اللي حواليه ما كانوش فاهمينه ومحتقرينه بعض الشيء، لحد ما بينال اعجابهم جميعا بسبب موهبته الفذة وكشفه للقاتل بطريقة مبدعة جدا، زي المحققين الخياليين زي شيرلوك هولمز والمحقق كونان. والحقيقة ان الرواية خفيفة واحداثها سريعة جدا، وده برغم الاخطاء اللغوية الكتيرة. ولكن على كل بصراحة انا حسيت ان الرواية مختلفة، ومش عارف هل هي مختلفة بسبب اني ما قريتش روايات بوليسية قبل كده، ولا بسبب ان هي فعلا مختلفة، فمش عارف. على كل بصراحة انا استظرفت الرواية، وباي ذا واي اكتشفت ان ليها جزء تاني، وان شاء الله انزل اشتريه واقراه واشاركه معاكم برضو. الكتاب الرابع هو مسرحية كينج لير أو الملك لير لويليام شكسبير. وويليام شكسبير طبعا هو غني عن التعريف، فهو أحد الأدباء الكلاسيكيين المشهورين تاريخيا، وفي ناس بيعتبروه أفضل كاتب مسرحي. فهو كان شاعر وممثل وكاتب مسرحي، ولكنه الحقيقة كان مشهور بفكرة كتابة المسرحيات أكتر من فكرة إن هو ممثل أو إن هو شاعر. ومن المسرحيات اللي هو مشهور بيها طبعا هاملت وعطيل ومكبث وروميو وجولييت والملك لير. وبرضه عشان نبقوا مكونين انطباع تاريخي، عشان بصراحة أنا بتزاول من الموضوع ده، في علماء وفلاسفة كتار بيبقوا مشهورين، ولكن بصراحة ما ببقاش عارف هم موجودين في أنه حقبة تاريخية، فأنا بتزاول. فويليام شكسبير هو اتولد سنة 1564، فهو كان موجود في نهاية القرن ال16. نرجع تاني للمسرحية بتاعتنا. الملك لير. الملك لير كان ملك بريطانيا، وكان راجل كبير في السن. قرر ان هو يعمل حركة غبية قوي، وهو انه يوزع مملكته على بناته الثلاثة وهو لسه حي. بناته الثلاثة المتزوجات ما عدا الصغيرة مش متزوجة. الثلاث بنات هم جونريل وريجن، ودولت الكبار ومتزوجين، وفي الصغيرة اللي هي كورديليا دي مش متزوجة. ولكن قبل ما يوزع مملكته عليهم قرر ان هو يسألهم سؤال عن مدى حبهم ليه. فالبنتين الكبار تفننوا في الإجابة، واتكلموا عن قد ايه هم بيحبوا والدهم، وقد ايه ان هم ممكن يضحوا بأي شيء من أجل والدهم. ولكن المسكينة الصغيرة كورديليا ما كانش عندها البلاغة اللغوية بتاعت أختهم، وما قدرتش ان هي تنافق والدها زي ما الاثنين التانيين عملوا. وللأسف الملك لير بيقرر ان هو يحرم كورديليا من نصيبها. ونتيجة القرار الطائش والمتهور المبني على السطحية في التفكير، بنشوف سوء العاقبة للملك لير وللناس الآخرين اللي كانوا متواجدين
في القصه. فبصراحه قصه جميله والمغزى اللي وراها جميل وعميق جدا. والحقيقه انه من خلال قرايتي لبعض مسرحيات شكسبير، يعني انا قريت له عطيل وماكبث والملك لير، من خلال قرايتي اكتر حاجه انا ملاحظها انه شكسبير مركز على ابراز الطبائع البشريه. دايما بيكون فيه الشخصيه الشريره جدا والشخصيه الملائكيه جدا، فده ابرز انطباع انا واخده عن ويليام شكسبير. وبصراحه عندي فضول ان انا اقرا اكتر في بعض الكلاسيكيات بتاعته ونرى ما الجديد. وبس كده يعني. كان فيديو خفيف وظريف، مش عارف هل هو، طبعا الدبان مزاولني جدا، مش عارف الفيديو ده كان خفيف وظريف بالنسبه ليكم، بس اتمنى ان انتوا تكونوا بتحبوا فيديوز القراءه زي ما انا بحبها. وما تنسوش بقى تدعمونا باللايك والسبسكرايب بجد، علشان انا بتعب في الفيديوز دي. وتقولوا لنا ايه رايكم، وقولوا لنا لو في اقتراحات، لو في اي حاجه عايزين تقولوها تحت، اكتبوا لنا تحت في الكومنتس. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه. فكتاب الطريق إلى القرآن فيه دعاء جميل بصراحة، هقرأه لعله يكون صدقة جارية. فبيقول: اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم أحيي قلوبنا بكتابك، اللهم اجعلنا ممن إذا استمع للقرآن اقشعر جلده ثم لان جلده وقلبه لكلامك، اللهم اجعلنا ممن إذا سمع ما أنزل إلى رسولك تفيض عيوننا بالدمع، اللهم اجعلنا ممن إذا تليت عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا، اللهم إنا نلتجئ إليك ونعتصم بجنابك ألا تجعلنا من القاسية قلوبهم من ذكر الله.